السلام عليكم عائلة دودوش. comme vous l'avez tous remarqué هادي شحال دودوش ما حطيت لكمش اون فيديو في القناه et c'est pour cela j'ai décidé اليوم انا نخدم لكم اون فيديو خفيفه ظريفه بحال غوسيت نطيبوها خفيفه ما تحتاجش بزاف وقت. انا ماشيين اونصومبل نعملوا اليوم براوني. il y a un petit problème صرا هنا جا حتى بديت نخدم في الصوالح عاده وجاتني هاد ليدي جاتني pourquoi pas. Et هذا علاش راني سابقتكم بالسكر والبيض مي سي با غران شوز اون فا سو راترابي. عودتكم دودوش تبدي لكم لي فيديو تاعها بعباره واحده كانت تصلي على الرسول عليه الصلاه والسلام، وحنا باش نخليو البصمه نتاعها في الفيديو هذه غادي نبداو كما مداري تبدي. دونك مرحبا بكم هنا في القناه نتاع دودوش. بسم الله والصلاه والسلام على رسول الله. توكلنا على ربي. يلا نبداو لا غوسيت دي براونيز. دونك بور لي زانغريديون اون بيتيت رمارك غادي كلشي نحطو لكم في صندوق الوصف. دونك الا ما فهمتوش كاش حاجه ولا كلشي غادي يكون في لا بوîte دو ديسكريبسيون. هنا بديو بالبيض والسكر. هنا عندنا 3 بيض مع 160 غرام دو سكر. عندنا بور لا فارين 70 غرام دو فارين، اون بانسي دو لوفور شيميك ماشي حاجه كبيره غير باش تطلع لنا شويه الدعوه. عندنا هنا 200 غرام دو 200 غرام دو شوكولا مع 150 غرام دو بور، وعندنا 100 غرام دو شوكولا بور ديكوري، وعندنا 100 غرام انفيرون 100 غرام سي با نيسيسير مي باش يزيدنا حلب لنا تاع جوز ولا تحبوا تعملوا اللوز ولا نابورت. بور لي زوتي نحتاجوا ان باتور اي اون ماريز. اي بور لو مول انا اختاريت هاد لو مول مع كاري ماجي نص ليسونسيال يكون هنا شويه طالع باش يجينا البراوني تاعنا طالع. فوالا تنسحب الزبده راهي يستنانا نخدموا الخليط نتاعنا. دونك اون فا كومونسي. قبل ما نبداو نسيت نقول لكم غير حاله بسيط رمارك. غادي نخليو تاني كميه صغيره من الجوز باش نديكوريو بها من الفوق. غادي نجيب طبسي هنايا ونحط فيه هذيك الشوكولا تاع ديكوراسيون. فوالا ونزيد معها شويه كميه صغيره من الجوز اللي تانيك هي غادي نحطوها من الفوق، ولو غاست نديروه في الداخل تاع البراوني تاعنا. pour bien organiser mon plan de travail نحيت كلشي، خليت غير هاد لو ريسيبيون اللي فيه البيض والسكر وخليت الشوكولا هذه اللي غادي نحتاجوها الفليطه بالزوجه. نجيب لو باتور تاعي ونبدي نطلع البيض مع السكر. كي نشوف بلي البيض نتاعي بدا يولي هكذا شويه عاقد نحبس ونقبل هذيك الشوكولا تاعي نديرها انفيرون 30 سكوند 40 سكوند هكاك في الميكرووند بلا ما تدوبلي ديك الشوكولا مع الزبده ونوليو نشوفوا مع بعض. وليت لكم بعد ما خليت الشوكولا تاعي دابت 1 مينوت. هي يقول لك الوقت الانسب باش تذوب لك الشيكولا في ميكرووند تخليها 30 سكوند، تحلها تخلطها وتخليها اون اوتر 30 سكوند تجيك مريقله. هادي خلطتها مع ديك الزبده. بدلت غير الطبسي باش ما يغبنيش باسكو كنت دايره واحد صغير هنا باش نخلط في راحتي. وهنا نقلبها في الخليط اللي خلطناه تاع البيض ونزيدو نحركو بالباتور. نكملوا من هذه المرحله تاعنا. هنا سي بون الباتور كملنا به. نحيو هاد الاخرين جو مي سا دو كوتي. نجيب لا فارين تاعي نجيب الصفايه تاع الفارين. انا بوغ موا تستعمل فرينه بلا ما تغربلها سيكو راك غير تضيع وقتك وصاي. فرينه بلا ما تغربل ماشي فرينه. فوالا دونك 70 باردون 60 غرام تاعنا تاع لا فارين هاي دي هنا صفيوها. هاي دي ونجيبو اون كويا صغيره بزاف صغيره كاع تاع الدار. هاي دي اللي اختاريتها. نعمل غير شويه تاع غير راس المعلقه تاع لا لوفور شيميك. فوالا شي با راح تبان. فوالا ونخلط بلا ماريس تاعي.
يعني هاد ليطاب ما تحتاجش الخلاط كبير باش نخلطو بالباتور ولا نو، حاجه خفيفه نخلطوها غير بلا ماريز، نسيو او ماكس ما نديروش الفقاعات باش ما يجيناش ساينك معكل ولا. مور ما نكمل الخلاط نتاع لا فارين ومع لا لوفور، نجيب الجوز نتاعي اللي نحب نديره في وسط الخليط، نخلط حاجه خفيفه ماشي غران شوز. فوالا غير باش يدخل لي في الخليط نتاعي مليح. ونجيب دروك المول تاعي لو فوالا اي نحط فيه لو ميلونج كو جي بريباري. ديجا كي تخلطوا لا فارين بلا ماريز تجيكم سهله عاود دروك باش تهودوا لو ميلونج نتاعكم في المول، مابقاوش طولوا فيها في هاد العمليه. جيسي باش نهبط كاع داك الخليط اللي يكون عندي. فوالا تري بيان. vous voyez جانا مريقل في هاد لو مول باسكو ديجا هادي ماشي كونتيتي كبيره باش نديروها دون ان مول كبير. اون بليس تاينك لو شارم تاع البراوني في لا تيكستور تاع باردون ماشي في لا تيكستور تاعه في لا هوتور تاعه. فوالا هذيك الشوكولا والقرقع اللي خليتهم دو كوتي باش نزين بهم من الفوق، دروك نحطهم هكذا على السطح. اون بيتيت ريمارك، انا دابيتود اشاك فوا نعمل حاجه حلوه نزيد لها اون بانسيت سال. اليوم جو سي با نسيت ولا تساهيت عليها. تقدو نتوما ديروا في البغوني تاعكم رشه من الملح غير باش يوازن لكم الكو، هي ماشي نيسيسير مي دو بريفيرونس ديروه. كاين ميم اللي يدير فيه من الفوق رشه تاع الملح. هايدا كما نعمل الشوكولا عاود نعمل رشه من الملح. فوالا نوزعها على كامل السطح. سمحوا لي لا راني نقطع في الهضره وكاع سي ما بروميير فيديو، ديجا جيساي ديتر سبونطاني نسيي نكون عفويه، ما وجدت لا هضره لا والو. قبضت التليفون قلت يلا نصور كيش ما جات تجي، المهم نفرحوا الوالده. وبالمناسبه دعيوا لها ربي يشافيها ان شاء الله، ما يشافيها وتولي لكم بالدخله نتاعها. بسم الله والصلاه والسلام على رسول الله. نزيد لو غاس نتاع القرقاع. دونك ها هادو لو براوني تاعنا قبل ما ندخلوه لو فور. ريغاردي كوم سي بون سا دون انفي. ندخلوه على درجه حراره 180 ونخليوه با بليس دو 20 مينوت. غير نشوفوا هاد الطبقه الفوقانيه عملت لنا اون كوش باللي سي بون نشفت، صاي نخرجوه باسكو تاينك عاود ان اوتر شارم في البراوني خصه يجي شويه مسمخ، ما خصهاش يجي لنا ناشف من الداخل باسكو سينو ما درنا والو. فوالا انا غادي ندخلها وغادي نقول لكم شحال خدا لي وقت. فوالا نوتر براوني بري. مور ما طيبته قصيتها هيدا قرايد كبار وحطيتها في طبسي، خدالي من الوقت 30 مينوت. في الاول قلت لكم 20 مينوت وي، مي كي حليته مور ما فات 20 مينوت بسبب لي راه عاده ما طابش، دونك زدت له 10 مينوت وزدت طيبته شويه من الفوق جوست بور مو راسيوري بلي راه طايب من الفوق ومن تحت. لو فوالا انا سي لا تيكستور اللي تعجبني، انا نحسو كما يكونش هيدا البراوني كوم سي مانيش كاع ناكل براوني، نحب هيدا مسمخ. رغادي معايا غادي نقسم لكم شويه باش تشوفوا كيفاش من الداخل. نتوما بيان سور تقدروا تزيدوا له الطياب، انا نبغي هكا كل واحد كل واحد كيش يبغي. بون ما بغاتش تدور لي اتوندي سي فو بلاي. هاي دي فوالا ريغاردي من الداخل ما شاء الله. انا هذه هي لا تيكستور جو لو زي جو لو رودي جو لادور هاد لا تيكستور. هاي دي ما شاء الله. فوالا وصلنا لا فان تاع لا فيديو، ان شاء الله تكون عجبتكم. هاد لا فيديو جو لي كريي جوست باش نفرح الوالده، دونك فو اوسي فرحوها بلي جام اي لي كومونتير، شجعوها وما تبخلوش عليها. ان شاء الله تسيوها وتعجبكم. في امان الله.